الذكرى السنوية ال70 لتأسيس الحكومة الكورية الجنوبية قال إن الاستقلال الحقيقي الذي تشهده كوريا ختام الموجز، شكرا لحسن المتابعة وإلى اللقاء. بدنا نسقط النظام، ما في عنا استسلام، اسمع الشعب شو بيقول. هاي اهداء من شعب ادلب للثورة بأكملها، من درعا للغوطة الشرقية لحمص لدير الزور للرقة، لكل مكان فيه ثوار أحرار. يا خيمات باكر ليش تحترقن يا خيمات، أنا الوحد وعندي يتيمات، عوف النجد. I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic. من هو الشاعر الذي قال هذا جناه أبي علي وما جنيت على أحد؟ السؤال هو يمكن شوي صعب بالنسبة لشاب صغير بعمرك، لكن حنساعدك. هل هو الجواب أبو تمام، أم الجواب أبو فارس الحمداني، أم أبو العلاء المعري؟ أبو علاء. المخطط المموه اللابسه ما بيفزعنا لك حيوان، بسلخك انا وبعمله جزمه الي لجلدك، ولا ما عجبك اطلع لبرا لك. والله لا لعن ابوكم عبد كوكين تبعكم، بدكم تذلوني، بدكم تذلوني، بدكم تذلوني. سوريا هي ارض السلام وبوابه التاريخ ومهد الحضارات، وبنشكر اتحاد الرياضي العام بالتنسيق مع السيلياتيل على هي الفعالية بمناسبة عيد السلام العالمي. سفرني عأي بلد واتركني وانساني.